أنا أتعجب على بعض شبابنا يدزوا لي رسائل: شيخنا فلان وعلان يقولون نتحدى الشيعة أن يناقشونا وما قاعد تناقشوهم، ليش ما تناقشوهم؟ أنا أتعجب، يعني أتعجب بعض شبابنا. أنا مو من ذاك أتعجب يقول ناقشوني وما ننطي وقت، أنا أتعجب من بعض شبابنا لما يسأل مثل هذا السؤال. يعني شنو ذولا واحد يناقش؟ وهذا اللي يقول لك أتحداك تجيب لي آية بأئمتكم بالقرآن، هذا شنو أناقشه أنا؟ منين أبدو يا وين أنتهي ويا؟ هذا جاهل، يعني شنو أنطي وقتي؟ شنو سباب شتام مكفرشي شغلة اختصاصه تفخيخ تفجير أضيع وقتي عليه؟ شنو هذا؟ نقاش يصير بين سيد عبد الحسين شرف الدين وسليم البشري شيخ الأزهر، إيه هذا نقاش، هذا يسموه نقاش. وبعدين هذا النقاش أثمر بكتاب المراجعات السيد عبد الحسين وشيخ سليم، اللي شيخ سليم البشري آخر مراجعة قال للسيد عبد الحسين شرف الدين، قال له حجتك دامغة وما مضمونه، يعني ما مضمونه، وأنا أعلن استسلامي أمام حجتك. هذا يسموه نقاش. هذا أما تجيب لي واحد مكفرتي سباب شتام يقول أعطيكم 100,000 دولار طلعوا المهدي من السرداب، هذا هيك جاهل. هذا والله مو عيب تطلب مني وتطلب من شيعة أهل البيت أن يناقشون واحد جاهل مثل هذا، صعلوك مثل هذا، ما مؤدب يستهزئ بوعد الله في القرآن: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم. يستهزئ بما كتبه الله على نفسه: كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض. يستهزئ بوعد الله وما كتبه الله بهذه الطريقة الشنيعة البائسة، وتجي تقول تعالوا ناقشوا. شو الكلام هذا؟ شنو هالكلام هذا؟ روح شوف لك واحد عالم حقيقي يتناقش بالأدب والاحترام، نعم ماكو كل مشكلة. اما تجيب لي ابن شارع مثل هذا تقول لي تعال ناقشه، شنو اناقشه؟ شنو انا ضعيف حتى اناقشه؟ محتاج ناس انا حتى اناقشه؟ تشيع قليل حتى خايف لو ضعيف يو الى اخره؟ شنو ذولا؟ من هو هذا حتى يتحدى وما يتحدى؟ شبابنا يكون يصيرون هالوعي اكبر من هذا الحكي. جيب نقاش مع اللي قعدوا مع صاحب ليالي بيشاور مثلا، هاي نماذج واكو غيرها، وتناقشوا وياه، والسيد هم ناقشهم بكل رحابة الصدر وبين لهم الحق اللي عندنا. مو تجيب لي مكثرتشية وسبابة وشتامة ويجعل ناقش.